تعالى وبركاته. بالنسبة للدرس ديال اليوم هو كيفاش نصوبو هاد القب اللي كنصوبوه في الجلابات ديال الشتاء، ديال فصل الشتاء، وهذا نزولا عند رغبة احد العضوات اللي طلبت مني هذا الدرس. بالنسبة لكم حتى نتوما، اي اخت او عضوة بغات شي درس او لما فهمت شي حاجة تقدر توضعها في commentaire وانا رهن الاشارة ديالكم. بالنسبة لهذا القب، حنا déjà خدمنا القب العادي ديال الجلابه، نفس الفصاله، غير هوايا هنايا غادي يكون من هنا مغلوق طبعا، ومن هنا مفتوح، ومن هنا مفتوح، ومن هنا مفتوح، بحال اللي شفنا في هذا الشكل. من هنا مخيط وهنا مفتوح، ومن هنا غادي تخيط على الطوق. بالنسبة لهذه هي الخياطه، كيكون déjà السورجي كنخدموه piqueuse الفوق وهنا باش تجينا الخدمة متقونه بحال هذا الشكل. هنايا كذلك عندنا هنايا piqueuse سورجي، من بعد خدمنا piqueuse الفوق والتحت طبعا. وهنا l'ourlet راه كيف ما حيت طلبت مني الاخت كيفاش غادي تخيط، هذا هو علاش انا وريتها كيفاش غادي تخيطو. هنايا بالنسبة من هاد التقويسه اللي درنا هنا، اما كنديروها بهذا بحال هكايا ونطراسيوها، اولا نديروها غير بالستيلو. تقدروا نطراسيوها غير بالستيلو بحال نصف دائره، ولا عندك نصف دائرة تقدري تخدمي بها. من بعد راه غادي نقطعوه كما شفتوا، غادي نقطعوه هكا وغادي نخيطوها بحال الطريقة اللي خيطنا بها. غادي تقطع بحال هكا، من بعد غادي نخدمو هكا، غادي نقطعوه. غادي نهبطو هكا. هنايا هذا هو القب. بالنسبة للقب، اما الفصاله العادية راه كيف ما شفنا في هذيك الدروس السابقة. بالنسبة للفصاله ديال الكميم ولا الفصاله ديال هنايا، الا بغيت نخدمها بحال هذا الشكل غادي نفصل هذه كيف ما فصلنا الجلابه العادية، وغادي نقطعها من هنا على حساب انا العبار اللي بغيت. بغيتها بحال هكايا، بغيتها الوسط، المهم هاد الخط انا الاختيار اللي بغيته. من بعد غادي نخدمو هكا، ندورو هنا هاد التدويره هنا، طبعا نقدروا حتى هي نخدموها بهذا الشكل وندوروها باش تجينا. بغينا نخدموها simple ما فيهاش كاع هاد الخياطة ما والو، كنخدموها. بالنسبة لهنايا الجيب، اما كنديروا ليه هاد الطريقة، ناخذوه بحال هكايا ونديروه هكا. بغينا نديرو هادي نديروها دوفا ماشي مشكل، بغينا نديروها غير عادية نديروها، ما بغيناش نديرو هذا غادي نفتحو من هنا وغادي نركبو الجيب من الداخل. من الداخل غندخلوه من بلاصة السورجي وغادي نخدموه لداخل، ما غاديش يجي باين. بغيناه برا هكا. بالنسبة لهنا نقدروا نديرو فيها السلسلة بحال هاد الشكل، كتجي فيها السلسلة. هذا موديل وريتو لكم على حساب طلب العضوات. المهم نتمنى الدرس تاع اليوم تكونوا استفدتوا منه، وما تنساوش الاشتراك في القناة باش يوصلكم اي جديد، وكذلك الصفحة الرسمية، وطبعا ال groupe والانستغرام. بالنسبة للاخوات سبقوا طرحت بان يمكن ندير دروس ديال الحلوى، معظم الاخوات ما وجدتش اي تفاعل. ممكن تتركوا نعم ام لا في commentaire، وبالتوفيق للجميع.